ابوي. ابوي. جوعانين البارحة، اليوم ما ماكلين اكل، جيب لنا اكل. ابويا جوعانين. يا ابويا جوعانين، يا ابويا جوعانين، ابويا جوعانين، يا ابويا جوعانين. ما يخالف ابوي. الله كريم، الله موجود، ما يقطع ان شاء الله. بس انتم تشوفون شوفت عيونكم، لا شغل ولا عمل، حصل علي ربع دينار اجيب لكم مسواك. بس ان شاء الله الله ما يقطع، انا طالع وان شاء الله الله يرزقني. ابويا حسن دير بالك على اخوتك، وانا رايح بيت الله يرزقني واجيب لكم مسواك وتاكلون. خوش؟ يلا انا رايح، دير بالك على اخوتك. ما دام الله وياك. جوعان. السلام عليكم عمي. عليكم السلام. انا عمي، شلونك؟ الله يجزيك، الله يسلمك. استريح. الله بالخير. الله بالخير والعافية. تفضل امورك المي. رحم الله والديك، ما مر عليك ظالم، والله انا جاي ادور شغل، بكت الله شغلنا وياكم. ترى الرجال بكبر ابوي مو مال شغل، يعني احنا اذا نريد نشغل ونشغل لنا واحد شاب نشوط، انت مو مال شغل، يعني احنا شغلنا صعب. يعني توكل على الله عمي، مو مال شغل انت. يعني ماكو شغل عمي حسينكم؟ لا والله عمي ماكو، تعذرنا يعني. انا اشكرك عمي. هلا. الله والديك. بما الله. ايش كبرت كبرت جاني دور شغل، روح عم روح يا شباب، ما اشتغل، تجي تشتغل. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا عمي العزيز. شلونك عمي؟ حياك الله. شلون صحتك؟ اهلا وسهلا. عمي ما محتاج لكم عامل يشتغل وياكم بالجملة؟ والله لا عمي، ما نحتاج. يعني منا عامل عمي. ما موجودين عمال. رحم الله والديك. حبيبي عمي، اهلا وسهلا بك، بعد قلبي. السلام عليكم. وعليكم السلام يا حجي، شلونك مرحبا. عمي؟ شلون الله يسلمك، الله يوديك. عمي انا جاي ادور شغل، ما تحصل لي شغله يمك؟ والله حجي ما كل شغل يمي، هسه اسمنت وبارك وشباب ما مدبرته كله ثقيل. يعني عمي ماكو شغله سهلة منا؟ لا والله حجي كل شيء ماكو، اي شغله ما عندي. الله يرزقك حجي. الله يوديك عمي. حبيب قلبي. مشكور. الله يسلمك. اخوي ابو حسن الله يساعدك. اهلا اهلا. شلونك؟ شلونك علاوي؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. عليك. اقول لك شو تعبان ومالك خليق، احسك مهضوم كلش. والله يا علاوي ما ادري شو اقول لك، طافرة الدنيا من عيني. الله يكون بعونك. صار اليوم وين ادور على الشغل، يا اهل اروح له يقول لي انت كبير وما شغلك وياي. لا حول الله ولا قوة الا بالله. خويا اذا على هاي سهلة. هذولاك خوالي عندهم طابوقات. الطابوق يعطوك 25,000. اروح شوف. هم هسه وصوني. وقلت لهم على الطريق اذا شفت واحد ادز لكم. رحمة الله على والديك. انا خادم. رحم الله والديك. خادم صغير. يعني نروح لهم هسه عادي. روح لهم، روح لهم على اول دامي. رحم الله والديك. الله يحفظك، الله يعطيك بالسلامة، بالسلامة. ألف الحمد لله والشكر، وأخيرا الله رزقني وراح أشتري لأطفالي مسواك واليوم أفرحهم. رحمتك ربي. اليوم ألف الحمد لله والشكر، الله رزقني على عيونكم. شو تريدون أجيب لكم مسواك اليوم؟ ويا أبوي. حسين مريض من الصبح لسه متخربط، أخذه للطبيب حتى أكل ما يريد، بس طيب لنا أخوي. حسين؟ ايش بيك أبوي حسين؟ حسين؟ أوه قلت اليوم اشتغلت وفرحت وقلت افرح اولادي اجيب لهم مسواك وناكل. الحمد لله والشكر. يلا ابويا يلا حسون قوم اخذك للطبيب قوم. يا الله يا الله قول يا الله قول يا الله. يلا امشي امشي امشي. الله يساعدك عمي. لا عمي. عمي اريد باص اريد اطب للطبيب ابني مريض. اي عمي تفضل. اي والله والله هذا ليش عمي؟ 25. 25؟ والله يا عمي لو تدري 25 شلون حصلته ومنين دبرته كان اعذرتني. عمي ايش بيده علي كم الدكتور؟ والله يا عمي اولادي صار لهم يومين بدون، بس عمي الحمد لله والشكر على كل حال. الله كريم. تفضل رحم الله والديك. يلا ابوي يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، يا اهلا وسهلا. بالله والديك دكتور، دكتور عندي هذا ابني. اي حليته من الشغل وتعبان ولقيته واقع متخربط ما اعرف ايش بيه. ما يكون خاطره كله طيب، تعالوا ليدي هسه شوفه وبيك خير وتدلل، تعالوا ليدي تعالوا ليدي تعال تعال تعال. سهلة سهلة سباعه هو اصلا ما يتمرض. سبع قول بعد وحده. سهلة سبع سبع سبع، افتح حلقك. شوية سخون عده، روحوا ليدي. ما بي شيء ما بي شيء، لا لا ما بي شيء اصلا حالتك كلش زينة. راح اكتب لك علاجات بسيطة وتروح نجيب لنا صيدلية جوه ان شاء الله، وان شاء الله ما عنده غير العافية. الله يستر عليك دكتور، رحم الله والديك. عيوني تفضل. الله يستر. تفضل بالسلامة، ما عندكم غير العافية من الصيدلية جوه. رحم الله. الله ياكم الله ياكم، ما عنده غير العافية ان شاء الله. وليد محمد تعال لي. جايك دكتور. ها دكتور. وليدي محمد كم مراجع صار عندنا لحد الان؟ كم مراجع؟ وهذا الاخير اي استوى طب صاروا 20. 20 واحد. اي الحمد لله والشكر. محمد تدري بي انا مشتري عمارة خوش، عمارة غالية كلش وجاي اسدد باقصادها، وهذا اخر زلمة الطاب اعطاني 25 هي اخر قصد بقى من الفلوس مالت العمارة. هسه ارتاحيت وقلبي صار بارد لان راح اسد العمارة وفلوسها. اي ناس تفكر تشتغل حتى تجيب مصرف لأهلها واكل حتى توكل اطفالها، او ناس تفكر تسدد بالعمارات اللي عليها. الك الله يا الفقير.